السلام عليكم شباب، اللهم صل على محمد وآل محمد. حبايب، هاي سلافر درجة أولى شباب، سلافر درجة أولى ما شاء الله. شوفوا شلون مشققات الطيور، شوفوا حبايب، سلافر درجة أولى، مكاننا كربلاء العطيش. الطيور بالجنباز على باب الله، شرط البيض والزق والمطيار. حبايب، هذن نبيعهن شرط البيض والزق. شباب، تيجي تلقط بيدك ابيع طيره وفحل، طيره ما ابيع، فحل ابيع. الزوج مالتهم ب 40، تلقط بيدك لقط. شرط المطيار، تريد تاخذ شليع ب 35. الحمام درجه اولى مال جناي وكابتن، طيرين بالحله. شباب، بعض ما شاء الله بعض طيور شاورتها خط اول. وين الشراي؟ خلي يتقدم. تحياتنا لكم. جد العدد ابوي، جد العدد، جد العدد هذا 120، 130، هذا عدد من حبايب ما شاء الله. شوف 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 شوف، وعلي ذابات وجوههم بس انها خط طول، وعشان وجوههم محفره. شباب، احلى احلى من التصوير، رحم الله والديكم.